السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على لا بروسيدور ديال المارياج فرانكو ماروكان. دونك في هذا الفيديو هذا غنهضروا فيه على الفاليداسيون ديال الفيزا. دونك بعد ما دخلنا للتيريتوار فرونسي دونك اول حاجه خصني ندير هي فاليداسيون ديال الفيزا. دونك قبل ما كانش هذه القضيه دونك جو بونس في فيفري السيستم تبدل. دونك ولات هذه القضيه ضروري ندير الفاليداسيون تاع الفيزا اللي تخليني باش انني نكون قانوني في التيريتوار فرونسي باش انني نكومونسي لي ديمارش الاخرين اللي بقاو ليا في التيريتوار فرونسي نديرهم منهم بول امبلوا سي بي ام لا كاف شونجمون دو بيرمي تو. دونك هادي اول حاجه خصني نديرها فاليداسيون ديال الفيزا. دونك وما ننساش انني عندي 3 شهور باش ندير هاد القضيه هادي تاع الفاليداسيون. الا ما درتهاش في 3 شهور دونك تنكون ماشي قانوني وتيتخلقوا ليا بزاف تاع المشاكل. دونك انا تنصح اول حاجه نديرها قبل ما نبدا لا بروسيدور فاش ندخل اون فوا ندخل التيريتوار فرونسي ندير الفاليداسيون تاع الفيزا ونبقى ترونكيل. دونك لوفي هي واحد لوفيس فرونسي ديميغراسيون دانتيغراسيون، واحد المكتب اللي مكلف بالمهاجرين والاندماج ديالهم في المجتمع الفرنسي. دونك باش نعرفوا لو فاش لوفيس اللي اش اللي غيكون خاصنا واش اللي غادي نديرو في لوفي. دونك هو واحد الفيزيت ميديكال ابري تنسيني واحد الكونطرا دانتيغراسيون ابري كاين عندي دي ميني فورماسيون. قبل كانوا 2 جور دابا ولاو 4 جور. دونك سي اوبليغاتوار هاد لي ميني فورماسيون هما اللي غنشوفو في الفيديوهات اللي جايين. دونك هادو شي حوايج اللي خصني ضروري نديرهم وما خصنيش نضيع الوقت فاش ندخل لا فرانس. فوالا دونك قبل كانت لا فينيات دابا ما بقاتش سي بيان. دونك ابري لاتيستاسيون ديال لوفي حتى هي ما بقاتش. دونك هادشي كاع تحيد، هادشي اللي غومبلاسا هو هاد لا فاليداسيون باغ انترنيت. دونك فاش ندخل قلنا لا فرانس غنجي غندخل لهاد لو سيت هذا ادمينستراسيون ايترونجير ندخل ليه يا ابري تنمشي تخرج لي واحد الباج الاولى فيها جو فاليد مون فيزا تنفاليدي تنكليكي على هادي. دونك خصهم دي زانفورماسيون غير خص يكون قدامي الباسبور ديالي اللي فيه الفيزا لي مايل لادريس فين ساكن دونك دي زانفورماسيون جاي عمرهم. دونك انا ما نقدرش ندخل حيتاش في الاول جات تعطاك تنكليك على جو فاليد مون فيزا تعطاك النيميرو دو فيزا. خصني ندخل النيميرو تاع الفيزا عادي يمكن لي يكون عندي لاكسي باش نعمر لي زانفورماسيون اللي غيطلبوا مني. دونك فاش نعمر هاد لي زانفورماسيون هادو تيوصل ليا واحد فاش نسالي تندير اكسبتي تو. دونك سي بون عمرت الفورميلير عمرت لي زانفورماسيون كاع اللي طلبوا مني. من بعد تيتصيفط لي واحد ليميل. هاد ليميل فيه كونفيرماسيون دو فاليداسيون هذا تكون بروف بانني راه درت الفاليداسيون ديالي ديال الفيزا. دونك راه جو سوي اون ريغل قانوني. ابري تا امبريمي هاد ليميل هذا وتنخليه عندي. من بعد تنتسنى واحد البيريود ولا واحد الديلي ديال 2 حتى 4 موا. دي 4 موا فريمون لا الا كانت تعطلات بزاف حيتاش سا ديبون لي ريجيون مثلا في باري ولا تولوز ولا مارساي تعطل واحد شويه حيتاش كاين عليهم الضغط بزاف. دونك توصلني الكونفوكاسيون فيها لادريس فين غنمشي ندوز الفيزيت ميديكال واحد الراديو تاع الصدر. ابري لادريس فين غادي نمشي ندوز التيست فرونسي والكونطرا دانتيغراسيون اللي هي تكون واحد سو فورم ديال واحد اونتروتيان ديال 20 مينوت تهضر معاك فرونسي تشوفوا غير واش انك تهضر شويه فرونسي ولا ما تهضرش. اللي ما كانش تيهضر تيعطيو واحد تقريبا على حساب النيفو ديالو 200 ولا 300 اور باش يمشي يقرا فرونسي عاد تيديروا لي الفاليداسيون ديالو. دونك هنا نكون نهضر غير شويه راه ما كاينش مشكل. ابري قلت هنا هاد التيست فاش تندوزو تاع الفرونسي فاش ندير الكونطرا دانتيغراسيون فيز ميديكال. دونك هادشي تيدوز في نهار واحد هادي هي مزيانه. دونك ما غاديش نديبلاصا 2 جور. ابري من بعد تنتسنى واحد الشهرين تيصيفطوا ليا كونفوكاسيون باش تقريبا يقدروا يصيفطوا 2 في مره واحده تعطوني فيهم 2 دات باش نجي ندوز لواحد الفورماسيون سيفيك اللي تهضر فيها على لافيون فرانس لو طرافاي بزاف تاع الحوايج غنهضر عليهم في الفيديو الجاي. تيصيفطوا لي هاد لي كونفوكاسيون خصني نمشي باش تعطوني لادريس
ديال البلاصة فين غنمشي ندوز الفورماسيون، هي تكون نهار كامل، دونك تكون لي غوبا تكون على حسابهم وكلشي، دونك تقريبا 9 حتى ل4 العشية. دونك هادي فاش ندوز هاد لي فورماسيون هادو، دونك سي بون. دونك هما راه كاينين 4، قبل كانوا 2 دابا ولاو 4. ابخي واحد السؤال تيتطرح بزاف هو واش عندي الحق نسافر للمغرب ولا ما نسافرش، ما حتى باقي ما دوزتش لوفي. دونك هادي اون فوا تنفاليدي الفيزا ديالي، والفيزا ديالي باقي ما سالاش ليكسبيراسيون ديالها، دونك باقي عندي لا دات الفاليديتي ديال الفيزا باقي ما سالاش. دونك نقدر نمشي نسافر، ندخل نخرج المغرب، ميم ليسباس شينغن نمشي فيما بغيت، اسبان ايطالي كاينش مشكل. اي ابخي دونك هنا ابخي سي بيان، حتىش هاد لا بروسيدور هاد القضيه اللي داروا هادي ديال الفاليداسيون ديال الفيزا، مزاوليش نتسنى بزاف تنمشي ندوز لوفي. دونك انا نقدر نمشي للسيكوريتي سوسيال، لا كاف، بول امبلوا، ميم بور البيرمي نقدر نشونجي. دونك سي بيان ان بوين بوزيتيف. قبل كنت نتسنى 3 شهور عاد تنمشي نشونجي البيرمي. دونك هنا تقريبا هادو هما الحوايج اللي خصني ندير ورد لهم البال. ودونك ما ننساوش واحد القضيه، راه عندي 3 شهور، دونك الا فات 3 شهور تقريبا تولي ماشي قانوني، دونك تدخل فيها بزاف د المشاكل. فوالا دونك البيرمي ردوا لي البال حتى هو، دونك ما يفوتش عام. دونك الا فات عام راه تنعاود خصني نعاود ندوزو عاوتاني. دونك سي بون. هنا الفيديو ديالي سالا، ما تنساوش ديروا ابوني اشتراك في القناه انا باش يوصلكم فيديوهات جداد اللي غنهضر فيهم على لا بروسيدور ديال لو مارياج فرانكو ماروكان، لي ديمارش ادمينستراتيف، لا كاف، بول امبلوا، سي بي ام، لو ترافاي، تو. دونك الا عندكم شي سؤال ولا شي حاجه ما فهمتوهاش هنا، ما عليكم الا تسولوا في لي كومونتير وغادي نجاوبكم. دونك الفيديو اللي داير هنا راه السلام، ما تنساوش ديروا ابوني اشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى